من ألذ المعجنات اللي أكلتها في حياتي. النهاردة هنعمل مع بعض خبز الحليب، خبز هش جدا وقطني جدا. الناس اللي تابعتني وعارفة خبز لفة الصوف وجربوا لفة الصوف وعملوا منه باتيه وعملوا منه كرواسون وعملوا منه كل أنواع المعجنات من كتر ما العجينة بتاعته هشة جدا. النهاردة هنعمل مع بعض خبز أحلى من خبز لفة الصوف بمراحل. مكون واحد بس هيتضاف على العجينة دي هيخلي طعمها يجنن وهيخليها زي القطنة بالظبط ويمكن أهش كمان. وهنعمل كمان فوقيه جليز طعمه يجنن. الكرواسون والباتيه والمخبوزات اللي بتبقى عليها من فوق جليز مسكر كده ما تجيش حاجه جنب الخبز ده. بس قبل ما نبتدي الفيديو، لو اول مره تشوفوني انا اسمي ناديه، ما تنسوش تشتركوا في القناه ولايك وشير لو عجبكم الفيديو. نفس الحكايه، المكونات بتاعته بسيطه جدا، مفيش فيه اي مكونات خزعبليه. هو مكون واحد اللي ممكن يكون عند بعض الناس مش متوفر، وهو الحليب المحلى المكثف، ولكن انا عملته معاكم من اسبوعين تقريبا في فيديو وعملناه بطريقتين مختلفتين. طريقه بالحليب البودره في الخلاط سريعه جدا، وطريقه تانية من غير حليب بودره بتتعمل بالسكر فقط على النار، وليه تكنيك كده بسيط خالص هيطلع معانا ألذ واحسن من الجاهز بكتير. اللي عاوز لينك الحليب المحلى المكثف انا هحطه تحت الفيديو، شوفوه واعرفوا الطريقه واعملوه لو انتوا عاوزين تعملوا الوصفه دي وتطلع معاكم ممتازه. تاني حاجه هاكد عليها هي طريقه ملء الكوب المعياري. هنملأ الكوب المعياري بالمعلقه، يعني مش هنغرز بقى الكوب كده في الدقيق، لا هنحط المعلقه كده في الدقيق ونملى الكوب ونمسح بالسكينه زي ما انتم شايفين كده. وزي ما عرفتكم قبل كده في فيديو السينامون رولز او السينابون، هنحتاج في الوصفه دي 3 كوبايات وربع من الدقيق، وهنحط على 3 كوبايات وربع معلقه صغيره من الملح، وهنقلب المكونات الجافه كده مع بعضها. كده المكونات الجافه بقت جاهزه معايا. هنبتدي بقى في المكونات السائله. هنحتاج بضايه في درجه حراره الغرفه، وكوبايه من الحليب في درجه حراره الغرفه، معلقتين كبار من السكر، وربع كوب من الحليب المحلى المكثف. وده على فكره انا عاملاه في البيت، يعني مش جايباه جاهز. زي ما قلت لكم الفيديو هتلاقوه اللينك بتاعه موجود تحت الفيديو ده. معلقتين وربع صغيرين من الخميره، اللي هو بما يعادل باكيت من الخميره او كيس من الخميره الفوريه. هنقلب المكونات دي كويس جدا، يعني البيض ما يبقاش باين نهائيا، نضربه كويس تمام. وبعد كده هنحط الدقيق. انا مش هحط الدقيق كله، انا هسيب ربع كوبايه كده على جنب، يعني حطيت 3 كوبايات وسبت الربع على الجنب كده علشان اشوف بس امتصاص السوائل الدقيق عامل ازاي. يعني ممكن ما نحتاجش ربع كوبايه دي، ما نحتاجش نضيفها على حسب العجينه هتعمل معانا ايه. احنا عارفين ان انواع دي بتختلف، وعارفين كويس جدا ان امتصاص دي السوائل بيختلف. وبعد كده نقلب ونشوف. انا طبعا لقيت ان العجينه تمام فزودت ربع كوبايه واستمريت بالتقليب لحد لما العجينه اتلمت معايا. وانس ان العجينه تتلم هنعجنها بس لمده 30 ثانيه مش اكتر من كده، يعني بس تتلم كويس مع بعضها. وبعد كده حطيت عليها 3 معالق كبيره من الزبده، وهعجن العجينه لحد لما الزبده تتخلط كويس جدا ومتبقاش باينه كده من بره. وبعد كده لقيتها بتلزق معايا، هديها رشه من الدقيق بس طبعا ما تزودوش، يعني قليل جدا. لو بس حسيتوا انها فعلا بتلزق يعني مش قادرين تتعاملوا معاها. وانس انها تتلم مع بعضها وتبقى تمام كده زي ما انتم شايفين، القوام هيبقى مش بيلزق، هطلعها بره بقى واعجنها عجن محترم، يعني 2-3 على حسب قوام العجينه. طبعا ممكن نستخدم العجان في العمليه دي من اولها لاخرها، يعني من اول البيضه ممكن تستخدموا العجان. احنا هناخد قطعه من العجينه عشان نعرف اذا كانت تمام كده اتعجنت كويس ولا لا، ونحاول نعمل شباك ونشوف هتتقطع ولا لا. طبعا اذا تمزقت او اتقطعت يبقى كده العجينه دي لسه محتاجه تتخدم كويس، يعني نعجن تاني دقيقه كمان دقيقتين كمان ونرجع نعمل التست ده تاني. طبعا احنا عملنا التست ده قبل كده في خبز لفه الصوف وانتوا عارفينه كويس. هنشوف. بصوا هتشدوا العجينه لقيتوها تمام بتمط معاكم ما بتتقطعش، يبقى كده العجينه دي ممتازه. لميت العجينه وبعد كده هحطها في طبق. الطبق ده طبعا مدهون بزيت، وهغطيها واسيبها علشان خاطر تخمر لمده ساعه او لحد لما يتضاعف حجمها. انا حطيتها في الفرن وولعت اللمبه بتاعه الفرن علشان الفرن يبقى دافي. بعد ساعه بالظبط العجينه اختمرت وتضاعف حجمها زي ما انتم شايفين، شكلها يجنن، واضح جدا جدا انها تطلع هشه. فردتها على السطح كده على شكل المستطيل اللي انتم شايفينه ده، وهقطعها بالطول الى يعني جزئين متساويين. هنفرد بقى كل جزء لوحده بالطول كده اهوت. المهم انه العرض بتاع المستطيل اللي انتوا شايفينه ده يبقى نفس طول القالب اللي هتحطوا فيه الخبز بتاعكم. زي ما انتوا شايفين كده ده تقريبا قالب مقاس 20. لفتها رول وسويت بس الاطراف كده خليتهم متساويين علشان تبقى كل القطع نفس بعضها، وهقسمها ل 7 قطع متساويه. وبعد كده حطيتها في قالب مدهون بزبده وفي من تحت ورقه زبده.
والقالب ده زي ما قلت مقاس 20. طبعا هنعمل العمليه دي للعجينه التانية، يعني الجزئين هنعمل فيهم نفس الموضوع ده. وغطيته وهسيبه علشان خاطر يخمر برده في الفرن، وبرده مولعه اللمبه. اخد 45 دقيقه بالظبط، وزي ما انتم شايفين كده انتفخ وطلع لفوق وبقى شكله مظبوط تمام. الحجم بتاع القالب مهم جدا عشان العجينه تبقى منتفخه مرتفعه، خدوا بالكم، فما تكبروش القالب قوي. هندهن بقى الوش بتاعه بضايه وعليها معلقتين كبار من الحليب، وضربتهم مع بعض كويس جدا. وبعد كده هدخله فرن مسخن مسبقا في النص على الشبكه على درجه حراره 180. هياخد في الفرن تقريبا من 15 ل 22 دقيقه على حسب الاحمرار اللي انتوا عايزين توصلوا له، على حسب الفرن بتاعكم. على ما يستوي هنجهز الجليز اللي هنحط عليه من فوق. هنحتاج معلقتين كبار من الزبده، وهنحط عليهم معلقتين كبار من الحليب المحلى المكثف. الكميه اللي احنا مستخدمينها في الفيديو ده مش كبيره، يعني هي كل كميه الحليب المحلى المكثف ما كملتش نص كوبايه، ولكن هتدي قوام وهتدي هشاشه مش طبيعيه للعجينه بتاعتنا وللمعجنات والخبز بتاعنا. قلبتهم مع بعض زي ما انتم شايفين كده. واول ما يطلع من الفرن وهو سخن على طول تدهنوا وشه بالجليز اللي احنا عملناه. طبعا الجليز مع السخونيه هيسيح عليه. طبعا مش عايزه اقول لكم الريحه كانت عامله ازاي. انا طبعا صحيت الصبح بدري الفجر، عملت المخبوزات دي، على ما خلصت كانوا هما صاحيين من النوم على الريحه. رزان بتقولي ايه الريحه دي؟ انا عاوزه اكل. ريحتها كانت فظيعه. طبعا لما حطيت عليها كمان الجليز وساح كده عليها. بصوا، اي معجنات جبتوها من المخابز، اي معجنات عليها سكر، اي بريوش عملتوها قبل كده، لا يقارن بالعجينه دي، وبجد لازم تجربوها. شايفين التكستشر؟ شايفين العرق بتاعها؟ شايفين عامله زي القطنه. احنا عملنا خبز لفه صوف وكان جميل جدا، ولكن اضافه ربع كوبايه الحليب المحلى المكثف ادى للعجينه هشاشه وقوام مختلف وطعم وطراوه فظيعه. شايفين شكلها عامل ازاي؟ يعني انا بفرجكم قد ايه هي طريه من جوه، وقد ايه كمان طعمها نفسه مسكر، وطعم الحليب المحلى المكثف فيها طبعا رائع. طبعا التاكل كله فطرنا بيه وما فضلش منه ولا حاجه. وبس كده، اتمنى ان الفيديو يكون عجبكم. ما تنسوش تجربوا الوصفه وتقولي رايكم فيها، واشوفكم ان شاء الله المره الجايه في فيديو جديد.